قول. يلا كتبي على قصتك ابو يلا. أبو حكم شنو؟ الاول ابو ايلا. زين، هو مو المفروض اكتب على قصتي من ينزل لك اسد؟ الاسامي من اسد. شنو اسوي من اسد؟ هاي شنو؟ والله ينزل لك المفروض اسد، يلا اكتب اسمه. والله هذا احنا النظام عندنا. شنو ايش بيه؟ والله. يعني تريدين غير حكم؟ اكتبوا يا جماعه، الاسم مو ها بابا، المفروض من اسد ينزل لي اسد، اكتب اسمه على قصتي. ما انا ما لعبت عادي صراحه، صدق قاعد تحكي شباب ولا كذب؟ لا تهرب من الحكم. okay، انطيني غير شيء. okay، تعدين غير شيء؟ اقول لك خلد، ليش هنا هذول يتجاوزون؟ منو جاي يتجاوز؟ ولكم انتم خوات التشر معوفوها اللبنة ليه فقيرة. زين. يلا يلا، قول مخلد. عوفوها شباب، جماعة عنيف، تعالوا هنا بنية حبابة فقيرة. ايش قد عمرك؟ 18؟ 30 سنة؟ 30 سنة؟ ايش تاكلين انت؟ شو تسبحين بعسل بهذا؟ يلا مخلد. 30 سنة على وجهها هيك، احنا 30 سنة عندنا بالعراق معنجرة، حتى كرش عندنا هنا ما شو يسوي كرش هنا، ما ليش. يلا مخلد، قول. ايه okay، دقيقة. ما اعرف شنو نعطيك هسه، شنو نعطيها يا شباب؟ والله ناس حتى الاحكام انا بشرفي. حكم مال الاسم، ها حكم filter، filter، خلي فلتر، خرب وجهي شويه بيه. خلي فلتر. لا لا، اسمع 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 اسمع. ها. راح اسوي لك اكسات على وجهي، okay؟ هاي شنو؟ لا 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 لا، ما اريد يخرب هيك فرد مره. حطي فلتر، حطي فلتر يا هذا. والله ما عندي هنايا والله. filter، filter يخرج من البنات، ما هيك شغله. فلتر. مخلد حباب، اعطيني اكسات، كيفك؟ الاكسات تخرب وجهك، تظل تمسحين وترجعين لي ورا. عادي عادي. تظل تمسحين وترجعين لي ورا يابا. فاني اعطيك حكم الفلتر احسن لك، هو كذب حطته على وجهك، كذب يعني شوي وتروح هذا. ما تيجي تخليه ما لك شغله. انت شوف، بالنسبه لك هذا الحكم سهل، بس عند البنات صعب. هو البنات، البنيه هي انثى، الانثى دائما تحب تكون جميله، من تخرب شكلها تخرب الضوج، فهذا حكم ثقيل عليها. لا عادي عادي، يلا قولي كم X، يلا قول. اقول كم X؟ قول. لا لا لا، انا اريد الحكم مال شو اسمه مال فلتر، ليش ما تسوي؟ والله ما عندي والقران انا. شنو ما عندك؟ سامسونج، والله التليفون سامسونج. هو شنو بس بالايفون؟ يعني شنو الايفون؟ جماعه الايفونات مخاوين الشركه؟ زين okay، عندي اقتراح الك. ايه ما شنو هو؟ رايك اخلي لك معجون؟ ها؟ معجون يحرق. إيه هنا هنا، خل هاي الاحكام يا مخلد، شو تريد بعد؟ عاد يلا خليها اكسات عمي، خليها اكسات، يلا خليها اكسات. هاي اللي طبق الحكم بدل ما يقول يلا خل نسامحها هالمره، هاي ما شو اسوي له؟ ها لا، انت تروحين؟ اذا تروحين روحي نزلي سماح. لا لا، ليش؟ بالعكس، لا المفروض ما تحكمني لان انا اول مره اصعد وياك، المفروض ما تحكم. لا ايش اقول لك؟ يعني المفروض تقولي السماح هالمره. مو هذول الاموات اللي يمك اريد احركهم، غير الاموات اللي يمك اريد احركهم. طلعت يا يلا. شنو هنا الحمر؟ خلي واحده بقصتك حتى يخرب وجهي، هنا واحده هنا هنا ما كيكوي. بس انا راح اطبق عليك اذا جبت، ليش تقول؟ برسمه اخذنا شنو طب واحد تمساح يمك؟ شو قمتي؟ لا لا. يعني راحت الغيمه، راح الضباب. كفو منك ابو يلا الملك. يلا عيني، هذا حكم ثقيل ترى راح يجيش، لان ذولا جماعتك اموات ما يحركهم الاكسات، والله العظيم هاي صارت قافيه، ما اقول الشاعر اني. شباب الجولة. ويلي يابا مخلي، شنو وضعك ويا زينب بنت الديوانيه؟ يا ابا زينب بنت الديوانيه ورب العزه يا اخي ما ايش اقول لك، بنيه فقيره وحبابه، ويعني تحياتنا لها. زين تعرفين زينب بنت الديوانيه؟ اي فقيره مخلد. فقيره، اي فقيره والله. فقيره. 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 مال ميرا باتشن نشوفه شنو فيلمه، مو مشكله، easy easy. النايمين النايمين، الجولة خدها، والله عيب. كم واحد جاي يشوفوك؟ 96. 96 واحد، اذا واحد بكم رجال خلي ياخذ هالجوله. معودين. يلا. والله عيب، والله واذا عيب. اكو بنيه موجوده، هم بنيه، اذا بنيه موجودة هم اخذيها الجوله. جماعة امريكا كلكم رب الفلوس. انا خفت من عندها، قلت لي بامريكا، قلت خلاص هاي جوز تماسيح يمها. لا، اليوم ما عندي مخلد، ما عندي احد. ايه، شنو رايك بنيه مو نسوي؟ اوين يابا، ليك ليك للحمزه بني الموسوي. تكبيسات، الجولة الجوله. هاي شو يحتاج؟ يحتاج 10 برامج مال تكبيس، يلا وصل 10 K تكبيسك. هذا 100 179، اتذكر هذا الرقم مال زقاق مال فرع مالتنا كان 179. يابا خل اقول لك شغله، شوفوا ام اللول تحبني، ام اللول هسه بالسجن يابا، تحياتنا لها. يعني ام اللول اذا تطلع تقاعد مباشرة، حتى بعد ما تقدر توقف ترقص. يابا ريتاج. ها. والله اني شوفي، انا من عندك ترفعين تجيبين رايه برايه بيضة هسه، تسوين بيها هيجي وتقولين انا خصم ايزي وتنزلين. على المرة الجاية عود يصعد لك مستوى تنزلي. مخلد، ترى والله هاي اليوم بس وياك انا ما عندي مستوى، قسما بالله انا عندي مستوى، والله مستوى عالي هم، بس حرامات على حظك اليوم ماكو. على حنظل مصخم انت اي، يلا روح جيبي، انت بكيفك. هاي الحكم الاول نفذي، هاي ترى الوراق قويات لان score قوي، ادري. نفذت. ادري، تروح تجيبين وصله بيضة وتسوين بيها هيجي وتقولين انا خصم ايزي وتنزلين. الحكم الاول، الحكم الثاني طقين بيض على وجهك. الحكم الثالث وجهك كله حكم هذا مال شباب، تذكرون 2001 جماعة الوجبة مال 2021 22، حكم هنود الحمر كله طبقته، اقترحت في شيء جديد، حكم هنود الحمر. حكم هنود الحمر، وجهك راسك ابيض، وجهك احمر واسود. خلي بالك، خلي بالك، يوم من الايام اجيب score، اعيد لك الاحكام كلها اللي سويتها. بالخدمه، بالخدمه، سهل، الصبح ويا الشوربة اذا فزتي عود. شوفي، الحكم الثاني بيض، الحكم الثالث هنود الحمر. طلعين هندي، هذا انا سوالف مال عنيف، هندي احمر اريد، راسك ابيض ومن هنا احمر ومن هنا اسود. يعني مرة ثانية ما العب وياك اذا تعطيني. ورب العزة كتبوا باليوتيوب، كتبوا باليوتيوب مخلد العراقي وكيمو، راح يطلع لكم فيديو ب 2022. شوف كيمو شلون سويته هندي احمر، موجود باليوتيوب، اكتب مخلد، جولة مخلد العراقي وكيمو. لحظه. كيمو. لحظه. كيمو مخلد مخلد مخلد، والله يا كيمو كان سكران خطيه، هندي احمر سويته. ها قولي. مخلد، باوع، انت دا تعطيني احكام صعبه، معناته انه دا تقول لي لا تلعبين بعد وياي، لان مو حكم، والله مو حكم صعب، يعني هذا حكم صعب؟ ترى كله شخابيط، طحين وحمره من هنا وهذا قلم اسود من هنا هيك، حتى مباشرة تروح ال70. انا انطيتك حكم، قلت لك رفع المنديل الابيض، قولي خصم ايزي ونزلي. لا، قولي انا خصم ايزي ونزلي، يلا. ما حقول، بس ارفع المنديل. لا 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 لا، هاي جاي مو انت اذا فزتي ما راح تنفذ الاحكام، اسوي شيء على النص. ترفعين، باعي، ترفعين المنديل الابيض، مو هذا، روح جيبي كلينس، كلينس هذا هيك كلينكس. ما عندي، ما عندي، ما. كلينكس ماكو؟ صدق؟ وين قاعدة؟ بالكهف؟ رحمه والديك. والله ما عندي. يلا عمي، بالوصله هاي، بالوصله رفعيها. اسمع، بس راح ارجع لك اياهن كلهن، ليش تقول؟ ما يخالف، يلا رفعيها، رفعيها. انا خصم، انا خصم شنو؟ خصم easy. انا خصم سهل، okay، انا خصم سهل. لا لا، خصم easy، خصم easy، لا لا دقيقه، خصم easy، قولي قولي انا خصم easy ونزلي، يلا. okay، انا خصم easy. ايه، وتفوزين من زيزي علي، روح يلا. فقيرة البنية. يلا شباب، خلينا نصعد guest ات، خلينا نجيب نور، الولد البقية جيبوهم. فتح. افتح لكم كم جولة. شوفوا من فائدة يعملون عندهم بث مباشر، يقولون العنيف يريدكم.